السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. يا إخوة، من أعظم ما يعين الإنسان على الاستمرار على العمل الصالح والتلذذ به يقينه أنه هو المستفيد من هذا العمل. أنت مستفيد بهذه الأعمال الصالحة، أنت مستفيد رابح بهذه الطاعات. يقول الله جل وعلا: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها، يعني على نفسه، وما ربك بظلام للعبيد. أنتم شفتوا أحد يجمع سبائك ذهب ويكون طفشان؟ ما يمكن هذا يصير، بل هو متلذذ مستمتع مبسوط منشرح البال أنه يجمع هذه السبائك أو يجمع هذه الأموال. لماذا؟ لأنها تعود عليه بالنفع والربح والفائدة. كذلك هي الأعمال الصالحة، لا يدخلك الضجر ولا تطفش ولا تمل أنك تعمل الأعمال الصالحة، لأنك منتفع، لأنك مستفيد. الركعتي الضحى تنفعك، الوتر تنفعك، الصلوات في المسجد تنفعك، التسبيحة تنفعك، الآية من القرآن تنفعك، الدعوة إلى الله تنفعك، الصدقة تنفعك، الدعاء بظهر الغيب ينفعك. كل عمل صالح ينفعك، هو لك أنت. من عمل صالحا فلنفسه، لك أنت، يعني تدخره لك يوم القيامة، تجمعه لك، لا يأخذه أحد غيرك. فلماذا هذا الضجر؟ لماذا هذا الطفش؟ لماذا هذا الملل؟ لماذا هذا الكسل في طاعة الله سبحانه وتعالى؟ فكلما شعرت بالكسل والفتور في طاعة الله فتذكر هذه الآية: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. ولهذا يقول الله جل وعلا في الحديث القدسي: يا عبادي إنما هي أعمالكم أنتم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه.